سمعوا كيفاش تخاصم الدجاج الرومي مع البلدي. نطق البلدي وقال: انت رومي ولابس الكفن والكوري ديالك غير العفن، اما انا راجل فنان وكنتمتع في الالوان وفي العواشر كندير الثمن، غاتي تيقا ب 1200 وانا ديال الجواد وكنتحط على القياد، كيمجدوا فيا تمجاد على البنه اللي فيا، ماشي بحالك يا المفلس ما تصلح غير الزرده ولا العرس. يتصل بك شي طياب معكس ويرميك في شي طنجيه، كيطيبوك غير في الماء ويردوك للمقله، وحيت غرايبك شله كيكملوا لك البنه غير بالعطريه، وكيديروا لك الثومه والقزبر حيت عارفينك مزفر. انا سيدك البلدي وقارب اصل جدي، بيبي في القلده اعتمني وما يقدرش يحنزز فيا. الرومي قال ليه: انا سيدك الرومي وفي المغرب عدت عمومي. نطق البلدي وقال: انا لحمي فيه القوة وكنتكال على الخوا وكنفتح الشهية، ماشي في حالك اللحم ما فيه لذة، وشحال من واحد هلكتيه في المعدة، سير شوف الصيدلية. انا البلدي ومني النافسه تيشربوا البلول، واللي عنده شي ما يقول يقول. انا شريف وكيشدوني من قرن الريف، كيشدوني غير بالسيف. سمعوا يا ناس، البلدي راه بالثمن والرومي راه بالميزان في المدن والباديه.